بلاك آدم، قوة الآلهة المصرية القديمة، سرعة فائقة لسرعة الضوء، جسم مدرع منيع ضد أي هجوم، كائن قوي لدرجة أن أقوى أبطال عالم دي سي يترددون قبل مواجهته. هو ليس مقيدا بأخلاق سوبرمان ولا برحمة شازام، عدالته سريعة وانتقامه مطلق. فتابع الفيديو للآخر علشان انت داخل تتعرف على آدم الجامد. سمعت عن جوثام، تمسكيرا، متروبوليس، دي من اشهر المدن في عالم دي سي، ولكن في مكان تاني جنوب البحر المتوسط شمال شبه جزيرة سيناء مدينة اسمها كانداك السادية. في الاماكن اللي سوبرمان وباتمان بيحلوا مشاكلهم كأنها سحر، لكن في كانداك في رجل سحري حقيقي بينقذ المدينة اسمه بلاك آدم. فتعال نحكي لك الموضوع ده حصل ازاي. كان في راجل اسمه تيث آدم وشعبه مستعبدين على يد الغازي ايبوك وجيشه من البربر، ما كانش معاه حد غير ابن اخوه امان. ولما الموت قرب منهم هربوا بعيد، وصلوا للصخرة الابدية اللي هي مخبأ سحري بيحمي السحر من بداية الزمن. هناك التقوا بمجلس الصحراء اللي شافوا نقاء قلب امان وبدأوا يساعدوه بالسحر. وبما ان امان ولد طيب شارك قوته السحرية مع عمه، بس دي كانت فكرة مش كويسة. رجعوا لكانداك عشان يحرروا شعبهم، ولكن كل واحد كان عنده طريقة مختلفة عشان يحرر شعبه. امان كان عايز يحل الامور بطريقة سلمية، اما تيت آدم كان عايز ينتقم ويحرر شعبه بالقتل. فيا ترى وصلوا الحل؟ لا، بلاك آدم قتل ابن اخوه واستخدم قوته السحرية كلها لنفسه. قوة مجلس الصحراء كلها كانت تحت ايد بلاك آدم، من اللي قضى على البربر وحرر مدينته. هو ده بطل. حتى ابطال خارقين كبار بيخشوا من مواجهته، لان سحره مش زي اي سحر عادي، ده البرق الحي. سحر قوي جدا في تاريخ الكوميكس، بيشبه البرق الحقيقي بس اكتر قوة، بيقوي العضلات وبيعطي صاحبه طاقة تفعيل البرق، وده مش سهل. بلاك آدم اللي بيتحكم فيه وبيفعل السحر ده عن طريق ان هو بيقول كلمة شازام. استنى، دي كلمة بيلي، مش المفروض ينادي هو مثلا حاجة مختلفة، يقول مثلا بلاك آدم او اي حاجة كده؟ ده ممرغان اعظم السحرة واللي بيحمي سحر الاكوان المتعددة، بيختار اشخاص علشان يكونوا ابطال اسطوريين باسمه، وبلاك آدم واحد منهم، يعني شازام بنسخة تانية. لما بلاك آدم بينادي كلمة السحر بتاعته بيخرج برق من الغيوم ويحوله من انسان عادي لساحر خارق. ببساطة بلاك آدم ممنوح قوة إلهية، طبعا قوة إلهية مش من إله واحد، ده من اساطير متعدده زي كيرك وابطال اساطير تانية. بس القصه ما مشيتش كويس لانه مات في النهايه. ولكن شعب كانداك كانوا بيتمنوا رجوع بطلهم، فجمعوا كل رماده ووصلوه بالهتهم الخاصه، وده جاب لي حياه جديده، بس المره دي مع قوى الميثولوجيا المصريه، آلهة زي شو، امون، حورس، بس مدته بالقوه الاساسيه، قوه خارقه، سرعه، طيران، جسد لا يموت. ولكن السحر الحقيقي جاي من 3 تانيين، قوة آتن بتدفع البرق الحقيقي في جسده كله لأغراض القتال. قوة شو اللي حرفيا بتخلي بلاك آدم قوته غير محدودة، حرفيا بلاك آدم يقدر يقاتل لأيام وشهور بل سنين من غير ما يتعب، اللي بيخلي جسمه منيع تماما ضد أي حاجة وضد أي سموم وضد أي أمراض، مما يجعله شبه خالد. بلاك آدم من الشخصيات النادرة جدا اللي بتقدر تقف قدام سوبرمان وتواجهه، ومن الشخصيات القليلة جدا اللي خلت سوبرمان ينزف، وده حاجة نادرة جدا وتبين لك مدى قوة بلاك آدم. حكمة زهوتي اللي تحسن تفكيره الاستراتيجي، ده مجلس الحكمة من آلهة بيعلم بلاك آدم يهزم أعدائه ازاي. مثلا لما باتمان الضاحك جنن بيلي وسيطر عليه وخلاه شرير ووجهه ان هو يواجه كانداك، لكن زهوتي خلى بلاك آدم يستدرك بيلي بغريزته لفخ معين ودمره. هوليلويا، هولي شيت. معاه شات جي بي تي في دماغه اللي هو زهوتي يعرف الطرق والاستراتيجيات واحسن الخطط، يعني زي شبه معرفة عالمية
كونية يمكن، وعندك مين اللي عطى إرادة لا تقهر وساعده يتخطى أصعب الأوقات، زي لما ضاعت عيلته وبلده ومراته اتحولت لحجر وأي حاجة ممكن تتوقعها. بس ماهين مش هيقف مكانه عشان خلاه قائد حاسم لا يتزعزع. العالم كلته ممكن يقف قصاد، بس هو مش فارقة معاه طالما قامدك بأمان. عشان كده تحالف مع جمعية العدالة الأمريكية GSA وجمعية الأشرار وحتى رابطة العدالة، واشتبك مع سوبرمان في يوم وليكس لوثر في اليوم التاني. فهل بلاك آدم رجل طيب ولا شرير؟ ولا واحد فيهم، هو بس يهمه مصلحة شعبه، وطبيعته المتسرعة عادة ما تساء فهمها، وده اللي خلى جمعية العدالة كلها تهجم عليه وهو غلبها وما يقدروش يوقفوه. بلاك آدم عمل عاصفة رملية بتسقيفة واحدة كده، حرك القمر، قتل فرسان القيامة الأربعة لما جاء متعصبوا الفضاء إلى الأرض، حارب جنب أعز أصدقائه السنترو. بعد ما انسحبوا وأخذوا خواتمهم، سنترو أعطى بلاك آدم الخاتم اللي عنده، ودي صداقة رجالية حقيقة. بلاك آدم بيخلق نمر برق شرس قتل مجلس السحرة وهدد ممرجان ذات نفسه. السحرة العظام دول جزء من الكونسنسنت، يعني مش عارف اقولها دي، معاهم سبيكتر. المهم يعني الآلية دي يعني يعتبر دي آلية جنسية اللي بيراقبوا القانون المتعدد. مش غريب لانه من نفس نوع الكونستين اصلا. صحيح انه مزق جناح هوكمان وحاول يقتل وندر وومن، ولكن من وجهة نظر شعبه بلاك آدم بطل في نظرهم وكمان بيعبدوه. استغفر الله العظيم. وناجي هنا للسؤال، هل يمكن هزيمة بلاك آدم؟ ملوش نقاط ضعف كده ولا كده؟ الصراحة في شوية نقاط ضعف، منها كلمة شازام، انك تطلعه بطريقة ما وخليه يقول شازام فيتحول لهيئته الانسان العادي وتقتله، ودي حاجة شبه مستحيلة لانه هو بلاك آدم مش شازام. عنده خبرة كونية والزهوتي، وغير كده عنده سنوات حضر كل المعارك اللي في التاريخ، يعني حاجة مستحيلة وبعيدة جدا. والساحر المتقدم اكيد مثلا لو كان كوني مثلا او ساحر قوي جدا جدا زي دكتور فيت هيأثر فيه، وكده انه مغرور وبيغضب بسرعة، فممكن تستغل ده لصالحك. فننهي الفيديو بالمقولات التالية: بلاك آدم ليس مجرد قوة عظمى أخرى في عالم دي سي، بل هو قوة تدميرية، إله حرب، حاكم لا يتوقف فقط على حماية شعبه، قوة تضاهي سوبرمان وسرعته تتحدى فلاش. بلغت شوية تمام. على عكس الأبطال هو غير مقيد، وعلى عكس الأشرار هو هدف يتجاوز التدمير العشوائي. هو ليس بطل وليس شرير، هو بلاك آدم.